العدو. ربي قال لك واعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن ركوب الخيل، وانتم رحتوا ركبتوا الدواب، رحتوا ركبتوا البعير. ربي قال لكم الخيل يا الرب. على بالكش معناها الخيل؟ الخيل واش معناها؟ هو موش غير علاه الطوموبيلات يقولوا لك هذه فيها 80 chevaux، فيها 120 chevaux، راه فيها 500 chevaux. ها علاه بال chevaux؟ في القران اخي تقولوا اعجاز العلمي، اعجاز العلمي راه ذكر الخيل. راه الموتر تاع الطيارات يقول لك فيه 1000 خيل، فيها 2000 خيل. ربي سبحانه قال لك وأعدوا لهم من قوة ومن رباط الخيل وركوب الخيل والرب الطيارات. ربي قال لكم préparez الطيارات، ما قالكمش يقعدوا يقولوا لهم يا والله كاينه في القرآن هذه. كي يعدي عليك طلياني بطيارة ولا يعدي عليك ماريكاني ب coptère على اباتشي هذيك، تقول له والله غير الطيارة هذه ذكرت عندنا في القران، هذا الطائرة بالذات قدا عندها من chevaux ال moteur، يقول لك هو فيها 800 chevaux. والله يا ربي سبحانه راه ذكرها عندنا في القران، باللي اللي يشوفوا هذو يخي الخيل. والله ذكرت في القران، نعم انها ذكرت في القران. طايحين عليهم حنا غير عندنا الاعجاز العلمي هذا واش نعرفه، وحنا عندنا العجز على في كلش. حنايا كارت حاشاك، الكارت هذاك ال rouleau تاع الكارت يمسحوا به حاشاك من القيعان، هذاك ما يخدموهش العرب، هذاك ما كانش في الاعجاز العلمي. ها الاعجاز العلمي هذا ما عرفتش هي هبلتونا، يتاجروا بكم بالدين. فيقوا يا البعره والحمره، فيقوا، الا لعنه الله عليكم، فيقوا. البلاد يتباعت.